يعني كلهم نفس الموضوع، نفس الموضوع، نفس الموضوع. طبعا لكم ما في حدا بده يدخل على الفيلا الا بده يحكي معي بنفس السيرة. يعني تعبت والله، اخر فترة كثير تعبت. حلو الموديل، فبدي منك يعني. هاي والجمهور كله سمع، الجمهور كله سمع. لا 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 لا، كلياتنا سمعنا. ولي يخرب بيته هذا كيف نط عليه يا اخي، قعدة نسوان، كيف انت نطيت هيك؟ خلص بروح، bye bye. ها راحت. يعني نحكي. طب روحي، bye bye، برجع. لا لا والله ما بتروح، تعال تعال تعال. لا لا برجع، ما بدي، خلص زعلت، اخذت على خاطري. لا والله ترى يعني بدي اقول لك انت منا وفينا هلا بتزعل. لا اخذت على خاطري، خلص زعلت. لا ما تزعل، ترى ما شاء الله حولك، يعني انت كمان شو اسمه، يعني انسان عاقل وفهمان شوي. يا جماعة الكل كان، بس ما خلصت شرب شاي من امبارح لليوم. والله بنفس القهوة. بس امبارحة كرك اليوم. القهوة يا جماعة تكبس الشير اللي لابسة عدسات. اي والله ليش كنت عم صور، كنت عم صور فيديو، هلا بشيلن شوية بشيلن. تكبيس الشير. اهرب على فين؟ عنده مست. شفتي الله حماني من الفيل. الله حماني، زتت الفيل، الله حماني، لا شعوريا انا عملت هيك. بنزل البث باليوتيوب، ابشري خلاص، اللي بنزل البث باليوتيوب وبنزل كل شيء باليوتيوب. لا تاكلي هم، بكره ما راح تسوي. جماعة ليش الاحراج؟ خلاص كبسوا لا تفضحوني. بلا فضايح. ما جربتي اكلات جديدة؟ ما جربت. اليوم اكلت معكرونه، بصراحة الكلب ما بياكلها، يعني حشي نعمه الله، من محل ما بعرف من وين، هندي مدري شو المحل، ولهلا جايني مغص وخليني ساكته. لا والله اليوم نحن اكلنا شغلات طيبة. شو اكلتوا؟ والله الظهر شو اكلت الظهر؟ الظهر اكلت سلبه. سلبه؟ سلبه سلبه. شو هذا السلبه؟ قلبك. سلبة. شو السلبة هاي؟ سلبينا شنو هذا؟ حتجوزي امتى؟ لحمة بالفخارة. ما شاء الله، صحة وهنا وطيبة؟ والله طيبة، ومع خبز الهي، خبزة كبيرة ما بعرف شو اسمها هيك قدها. ليه سليق، سليق اكل ورد ورد ورد. 3000 بني ادم. لطوف ارحبي ارحبي يا لطوف، ورد يا حلوين ورد. لي الفستان خمس وردات. 23 ناقص 18، 23 ناقص 22 يساوي 1، ناقصنا وردة. يعني تخيلوا أنا بكرة ما يكون إلي حيل أحكي معاكم هيدا الكلام، لأنه بدي أتنفس، بس بكون مكبوس على نفسي بكرة. ليه؟ شوفي شوفي بكرة. ما في شيء، كل خير إن شاء الله. أنا بشوفك إن شاء الله بعد بكرة. بعد بكرة بتلحقي؟ بعد بكرة إن شاء الله. والله أنا بعد بكرة، شو بعد بكرة؟ بس إن شاء الله تعرفني بعدين. شو بعد بكرة حبيبي؟ يوم السبت. لا بعد بكرة جمعة. بعد بكرة الجمعة. إيه بشوفك الجمعة إن شاء الله. ضربة 3. فوتوا فوتتكم، لا تسوي، لا تدخل، لا لك ياسمينة تدخل. حبيبة قلبي. شو دخلك تسوي ولا تسوي؟ بدي تسوي. يخرب بيتكم. يخرب بيتكم، شو حبيتكم انتو couple؟ إيه ما شايفة كمية الانسجام؟ إيه. يا اليوم شفت شو حكيت أنا؟ والله لنتفك تنتيف، والله لنتفك، مخبي شعرك عشان ما انتف لك اياه، كله عم بيقول لي هذا طارق انت شلون لسه عم تحكي معه؟ ليش شو عملت؟ والله ما بعرف، احكي لي شو عامل. والله ما بعرف ما بعرف انه عم بيقولوا لي انه كيف طارق بيعمل فيك هيك ومدري شو، وانا بصراحة تأثرت. شو عمل فيني بالله عليكم؟ شو عمل؟ قال انت دافع، يعني ما دافعت عني. لا دافعت عنك، مو قلت لك حدا بروح عند الهدا وبحركه؟ عن شو؟ ما شفتي هاي اللقطة؟ ما والله ضربني؟ امتى ضربني؟ انت ضربتني بالفيلا؟ مسكني من شعري. بس والله شوفي الحق يقال انه اعتذرت، اعتذرت مني زكية تحت الكواليس. اعتذرت منك على شو؟ على الكلام اللي قالته بحقك. اعتذرت منك على الكلام اللي قالته بحقي انا؟ ليش انا طرشة ما بسمع الاعتذار؟ ولا مخي فاصل ما بيستوعب الاعتذار؟ ولا مالها عين تجي وتعتذر مني؟ ليش مين صاحب المشكلة، انا ولا انت؟ لا انه تغلط معي انا وبتروح تعتذر منك وعلى على وراء الكواليس؟ لا والله هلا شو بدها تعتذر، كانت في الكواليس او وقفوا التصوير وهي عم تعتذر. جحفلوها. ايه جحفلوني. الاعتذار بالمقلوب. انا بعتذر من شخص، انا ترى هلا بقول له بسبه لطارق، بغلط عليه وبعدين بمسك هالقنينه وبقول له والله انا ما كان قصدي اسبه لطارق، انا كثير اسفه يا طارق، وصلي له. يعني هلا انا القنينه؟ لك انت شو قنينه؟ هلا انت فهمت، هلا فهمت من كل العبره، فهمت انك انت قنينه؟ ايه هذا اللي فهمته، فهمت انه انا القنينه. امبارحه والله راح عليك live بعقد. امبارحه فتحت هذا، فتحت المسا مع ممدوح تقريبا شي 4 وش الصبح. كنت نايمة والله. ليش غاز المرام؟ والله ما سما يا جماعة، ضرب 2، ضرب 3، ضرب ما بعرف قد ايه. ايه وقفت على مرام. إيه انت كنت ناوي على ريتا، وكنت ناوي علي، وكنت ناوي على مرام، وناوي على ابتسام، وناوي على لا لا. ابتهال وازدهار. مجاملات، مجاملات، بس مجاملات. مجاملات. إيه والله حكيت لها الشعر بصراحة، لما أنت حكيت لها الشعر أنا على كثر ما تأثرت وصدقتك، يعني على نكشة رح أقوم أوقف وزفق لك بصراحة، لأنه ما شاء الله كنت كثير طالع يعني صادق وحساس. هلا مو أنت أعطيت إلك كان في شعر ولا ما كان في شعر؟ وشعرك صفحة صفحة. بس أنا جوزتك، بس أنا جوزتك إيه؟ بالفيلا، ما أنا جوزتك. لك لا، أنا أعطيتها صفحة، أنت صفحة هي بيت، يعني هي يا دوب كلمتين. يعني كمان طلعوا على هالموضوع من هالجانب، وكمان هي ثلاثينية جادة. ايه وانا من الثلاثينيات ما عندي مشكلة. بهر، هو بهر على الثلاثينيات، بس تكون مواليدها 90 بهر يا جماعة. ال double. لا عندك من 95 وانت نازلة. بيعشقوا بعض هو وريتا، ظروف معنداني. هو وريتا ظروف معنداني. لك يلا وردات، وردات يا جماعة، 17 وردة مو كتير. يلا ورد يا حلوين، ورد. انقهرتي علي زدتي لي ورد، ما بكفيني تنقهري وانت قاعدة عم تصفني. فوتي فوتك، استغلي الفرص، واللي استغلوا الفرص فوتوا فوتتكن. I بكرة teach الحلقة نار. ياسمينة no thinking. شوفي بكرة، أنا ما شفت حلقة اليوم لسه، بشوفها على ال explore، كنت بشوفها على ال explore، بس انتو شو منزلين؟ الباشا حبيبي يا الباشا. ما كنت سكينة. ورود بصوت سيف، ورود ورود. المرة الجاية إن شاء الله. ضرب 2 يا حلوين، اللي حابب يستغل الفرص يستغل الفرص حاليا، لأنه هيدي فرصة قوية. ضرب 2. أهلا وسهلا فيكم، منورين ال live، منورين أم ال live. سما حبيبتي أنت ريحي حالك، عشان أنت كل يوم بتعشيني وبتغديني وبتفطريني، خلاص ريحي حالك شوي، ريحي لي جزدانك شوي. جماعة الكل يكبس ويشير. اعتذرت منه قالت شو؟ ذكرتي شعر نيكولا. ميا رح تعمل عملية؟ ايه بعرف. وراح تتزوجوا؟ ما بعرف، اسمه بسيط. طارق كيف رح تعمل عملية؟ ايه بعرف. رح تتزوجوا؟ ما بعرف. لا والله الأجواء تهبل مرة، مرة الأجواء تهبل. والله يا سما. أصلك من وين؟ وأنت أصلك من وين؟ يعني مو مبين منين أصلي وفصلي. حبيبي طارق، ليش عمل فيني اليوم؟ بس فهمني. لا شو عملت؟ شو عملت؟ والله ما بعرف، عم بيقولوا لي شو عمل فيك طارق، ليش هيك عمل في، عم يحرضوني الفانزات. ما في كلها قلت بيت شعر. عم بحرضوني الفانزات يا الله. والله ما عندنا غير بيت شعر، وبيت شعر بسيط يعني. مع مرام علي. وإيش الكلمة اللي قلتيها لزكية بالهوشة؟ إيه شو ما بعرف. سمعتوها؟ ليش ما حطوا ضفدع على فكرة؟ لا حطوا ضفدع. لا لا حكيتي كلمة مرتبة وانت طالعة. عن جد؟ كلمة إيه، محترمة يعني بتليق بمقامها؟ يعني كلمة من الحمد لله. الصميم. لا لا حكيتي كلمة يعني مرتبة. كانت تليق فيها هيك بمقامها. إيه الحمد لله. وش الكلمة؟ والله ما بعرف، ناسية. ايش نسيتي؟ جد سبع نسيت. ضفادع. بدها سبع ضفادع. أربع ضفادع حطوا علي. أربع ضفادع. معناها كلمة من أربع حروف؟ ايه أربع حروف. لا. ايه أربع حروف الكلمة. هلا ماني متذكر هي. لا يا يا ستة، يا أربع حروف يا ستة، ماني متذكر. نفس اللي حكتها روشين؟ لا بس نفس المهنة. يعني كانوا أربع حروف ولا ست حروف كانوا كل الطريق يعني تؤدي إلى روما. ايه. يلا معلش ما بيأثر. ضلينا يعني بصراحة، يعني ضلينا من أول حلقة لآخر حلقة ونحن هيك عم ما سبينا ورا هي أول مرة بالسب ما بيأثر مرة، ما بيأثر مرة واحدة. لا أنت ما سبيتي كثير حرام. إيه والله. السب ما بيأثر، مرقوا لي إياها الجمهور. لا لا ما سبيتي كثير، بس ما بعرف إذا كنت عم تسبي بالألماني وما حدا عم بحس. نسوني الألماني والله. آخ إيه ما يأثر مرة واحدة، مسبة واحدة ما بيأثر حتى لو كانت شوي ثقيلة. شو الكلمة؟ والله ما بعرف، هو بيعرف، نسيت أنا أصلا. يا أم عدنان، يا أم عدنان، لأنه عدنان عم بيحضر live ما خرج أول الكلمة. مش بعرفه. لا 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 يا جماعة والله ما بعرف بأي حرف، أقسم بالله أنا بقول لكم إن نسيان الكلمة ما بعرفها، نسيان. أنا بتذكر لما قالت لي هي روحي البسي بدلة رقص و يلا يلا روحي البسي البدلة وتعي انزلي ارقصي لنا، قلت لها على الأقل أنا برقص ببدلة، أنت بلا بدلة بترقصي. هي يا يا طج يا لطيف. يا أنا فكرت على إنه ترقصي بلا بدلة هي رح يحطوا عليها الضفدع. لا لا أنت خلص بلا بدلة يا بعدين يا بوم. ايه يا الله ليش هيك، ليش هيك عملتي؟ هيدي أخلاقك؟ والله مو أخلاقك، ليش هيك عملتي؟ مالك بالعادة، بالعادة محترمة. طلعوكي عن طورك؟ هيك ومشيتي. طولي بالك يلا. بعدين قنبلة، والله ما بعرف بأي حرف، هم عم يتحذروا بأي حرف. هلا هي أنا شاكك بحرف من حرفين، بس اثنيناتهم نفس الوظيفة، يعني هي الفرق بس بالرتبة. نفس المعنى، بس كله نفس المعنى. لا لا الفرق بالرتبة، يعني في وحدة هي بتيجي فوق يعني كرتبة وظيفية. بحرف يا جماعة خلص ضبضبوا، عيب عليكم. ورود يا حلوين ورود. على الأغلب بحرف الهمزة لأنه سورية ما بنقول قاف. لا لا ما بقول هاي الكلمة، أنا ما بستخدمها على فكرة، أنا بحس هاي الكلمة هي للفن يعني، إذا كنت معصبة ما بستخدم هاي الكلمة. معناتها استخدمت الثانية. استخدمت الثانية مثل روشين هيك. الأقل رتبة وظيفية. الأقل من روشين؟ لا يعني رتبة وظيفية أقل. هيك يعني هيك شيء يمكن. إيه رتبة وظيفية بتجي أقل. ورد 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 نسيانة والله، والله نسيانة. ترى أنا مش من النوع اللي بسب، الله ينعن ديبكم روحت. أنا مش من النوع اللي بسب على فكرة، شفتوني أنا كل ال season بحياتي ما سبيت. ما يعني ما قالت شرشوحة. فشو اسمه، فأنا بحياتي ما يعني بسب، حتى بيومي العادي ما بسب لو كنت معصبة، بس إنه هذاك النهار كانت خلاص يعني، يعني خلاص. unfollow لميا، unfollow. طيب أمانة قبل ما تروحي تعالي بدي أعطيك الذكرى. أمانة قبل ما تروحي تعالي خدي هالذكرى عشان راح أشتاق لك كثير. أعطوني أبقى بالحمام please، حدا يناولني شحات الحمام، بدي أعطيها ذكرى عشان لما بكون عم ببهدل واقصف واسفسف، شنو هذا؟ اعطوني ابقى بالحمام. قبل ما تروحي عم تقولي unfollow لميا، خدي لي هاي الذكرى حطيها عندك على التخت فوق راسك. روحي يلا. لو سبيتي اخلاقك عالية، حتى بمسباتك اخلاقك عالية. شكرا والله بس كلكم. بالفعل يعني اقل بنت سبت او اقل بنت حكت شيء غلط ميا. يعني ما حتى سمعت مسبات من الصبايا انا ما كنت بعرفهم. والله لا لا أنا ما يعني في بعض بسب. الاحلاء بيبقى احلاء، في بعض الحلقات سمعت مسبات فخمة. فخمة؟ يعني وصلت لدرجة انه شكيت بالمقلقة يكون مسبة. لا لا أنا ما بسب، حتى بحياتي العادية ما بسب. مثل شو؟ مثل كثير شغلات ما بدي اقول لكم هلا في، لانه تحت 18 بيحضروا ال live. خطي. إبراهيم SY حبيبتي. يا جماعة فوتوا بلشوا بالهدف، لا تسطلوا، انتوا أفضل couple. شكرا حبيبتي. أنا شوف أنا من منبري عنديبك أنت حبيبي يا نادر، ترى راح أطيرك، راح أطرقك بوكس. ترى أنا من منبري هذا أقول وأعيد وأكرر إنه ما في صداقات. ليش هلا تعال أناقشك أنت؟ في صداقات كان بالفيلا؟ هلا شوف، بعد ما شفت الحلقات ايه تغيرت وجهة نظري نوعا ما. إيه أنا جايتكم من المستقبل كنت. بس هلا شوفي، انا اللي صديقي ضل صديقي. إيه؟ يعني هلا انا ادم ضل صديقي، يعني طبعا. ما عندي مشكلة معه ولا صار اي غبار. طبعا فارس طبعا. لسه صاحبي، سامي لسه صاحبي، يعني طبعا طبعا طبعا. بين الشباب غير البنات. إيه يا ديسمبر. وام عدنان وعدنان. مين عدنان؟ ام عدنان وابو عدنان وعدنان، هدول ثلاثة اصدقائي. طيب okay، طب بس بالفيلا بشكل عام، طب بس بالفيلا بشكل عام يعني انا ما كنت، يعني هلا انا بحكي كتجربتي الخاصة كمية، انا ما كنت، لا أنا ما كنت أعيش يعني بصداقة. يعني أنا أول ما فت على الفيلا حاولت كتير إني يكون هيك، يعني كيف بدي أقول لك، حاولت كتير يكون في هيك يعني صداقة. يا جماعة ولا خلص يا معاق. في بس أنا ديسمبر حبيبي شو صار لك؟ حبيبي ديسمبر شبك يعني إلا ما تخليني هلا أطرقك. خلص حل عني، ريحني منك، اتركني أعرف أحكي كلمة. يعني. بس بالنسبة لميا لا، ميا تعرضت لمواقف يعني نوعا ما مختلفة عني، أنا ما صار. شكرا يا نادر. فيعني ضليت أصدقاء يعني، حتى ما في، ما عندي مشكلة لحد اللحظة يعني. حبيبي أنا أصدقائي هم المتابعين، بس العاد اللي بده يزت لي ديسمبر بنت ديسمبر رح أعملك تشرين الخامس. ديسمبر. يا جماعة يعني طبعا وجدان أصدقاء، مع الكل أنا أصدقاء، ما عندي مشكلة مع حدا يعني، بس في صديق عن صديق بيختلف. يا أخي أنتم يعني مفهوم الصداقة عندكم بيختلف عني يعني. يعني هو صديق عن صديق بيختلف، كلهم أصدقاء، كلهم زملاء، كلهم أكلنا مع بعض، كلهم شربنا مع بعض، بس بين صديق كل يوم بحكي معه وبين صديق بالشهر لأحكي معه مرة. شو رأيك تمزحي معي بشيء صديقين نفس الصداقة؟ ما بتقدر يعني، كلهم أصدقاء، كلهم بينحبوا، كلهم لهم character هم الخاص، كلهم لهم قصتهم الخاص، بس كل إنسان يعني أنت وعلاقتك معه. ايه يعني احذر شو يعني. هلا انا اكتشفت انه مفهوم الصداقة بالنسبة لإلي غير عندكم. يعني انتم مثلا اذا شفتوا اي انسان تعرفتوا عليه مثلا انه هي رفيقتي بعرفها، انا لا، ما بنطق كلمة رفيقتي بعرفها الا لكون فعلا فعلا رفيقتي يعني. يعني هلا مثلا انا ممدوح، يعني صرت صحبة معه برا الفيلا اكثر من جوا الفيلا. وردتين يا حلوين. يعني ممدوح كان رائع، ممدوح يا ممدوح ما في منه والله. حبيباتي يعني اللي عم بيقول لي ممدوح كثير. حبيباتي ما بدي اسمع ولا اسم من اسماء مشتركين الفيلا. بغض النظر عن الكل، أنا عشت أيام مو حلوة بالفيلا، يعني 80% مو 70، 80% كان بالنسبة لي أيامي هونيك كتير صعبة، و20% كانت لقطات حلوة ولحظات حلوة. فإذا بتريدوا أنا هذا الموضوع يعني الحمد لله راح أخلص من هالتجربة هلأ بعد أسبوع أسبوعين، وطلعت فيها بشيء إيجابي اللي هو هال3000 بني آدم اللي عم يحضرني وبس. يعني انتو الهدف، والحمد لله وصلنا للهدف بدون أسماء، ماني ما عم بقول أسماء، إيه وبس. وهلأ أنا ماشية بطريقي وعم حقق أهدافي الحمد لله. اليوم كان عندي 3 4 مواعيد، شي دخلوا بالمستقبل، شي ما دخلوا بقسمة ونصيب، ما دخلوا بمين قال وشو حكى وبدلة رقص ومسبح وهيدا الكلام اللي طالع ترند هلأ حاليا. يعني هذا شو هذا؟ ما بوصلنا لشي. ايه وبعدين يعني نشتغل على مستقبلنا شوي عشان نخلص قسمة ونصيب. خلونا معي. وأنا بصراحة بحاول أعملكم أجواء وهيك. اليوم متوترة شوي عشان بكرة عندي إجراء خاص، بس يعني بس بشكل عام تعرفوني أنا قد إيه بكون عندي طاقة وهيك، بس هلا موقف شعر راسي، بخاف من الإبرة. والله أنت كمان بتخافي من الإبرة؟ والله أنا أصعب يوم في حياتي لما بسحب دم، يا لطيف شو بصير فيني. بخاف من الإبرة والله. وطارق، طارق بخاف من الإبرة. والله بروح، بس يعني الوضع حساس شوي. عوين معي على العملية؟ انت وين رايح؟ يلا دي بحكي بعدين. تحت الهوا، تحت الهوا. بعت لك حمى. شو؟ بدك تدحش حالك بالعملية؟ شو دخلك عملية نسوان؟ طب عملية نسوان شو بدي اروح؟ عملية نسوان يا جماعة، وين بدكم تحشوا للزلمة؟ عم تقولوا روح مع العملية، ما بتستحوا على حالكم؟ الممدوح بده يعمل عملية. كمان بده يكبر؟ والله هيك قال، ما بعرف. يخرب بيتك يا ممدوح. كمان بده يكبر الرمان. لا بس هاي. لا شو بده يعمل ممدوح؟ شو بيعرفني؟ قال في عنده شيء غلط بده يصلحه. يخرب بيتك يا ممدوح. شو عنده ممدوح؟ بده شو عنده غلط بده يصلح؟ هات بنصلح له انا وياه. والله ممدوح ما بعرف. ما بده يعني لازم عملية ليصلح الأغلاط؟ والله ما بعرف، في عنده ظاهر خطأ طبي بده يصلحه. عنده خطأ طبي ولا خطأ ولادي؟ والله ما بعرف. لك تعال شوفوا لنا ممدوح، بلكي يجي وينه ما في يقطش، الله لا يوفقك. إن شاء الله بيقطشوا راسك، يخرب بيتك ما أرزلك. إن شاء الله بيقطشوا لك لسانك، يخرب بيتك شو إنك جريئة وجئرة. اطلعي لبرا ولي واتفك، ليش هيك عم تحكي عن الزلمة؟ إن شاء الله بيقطشوا لك لسانك من الصمصوم. من صماصيم ولا لسانك؟ من لغاليغو. هيك سحبوه. أعتذر. لك بس يا نورة. يا جماعة الكل يكبس وال share، وسامحونا إذا غلطنا بحقكم. الأمانة يعني بإيد الله، ما بتعرفوا بكرة. والله عن جد من أطيب قلب كان في الفيلا ممدوح. ورد يا حلوين، ورد، ورد يا حلوين. لا لا، مين جنبك؟ في من أهلي هون، أهلي هون، مو كلهم. رؤوف بده يتوحم علي. قرايبين يعني. ما فهمت. اسمه رؤوف وطارق بده يتوحم عليك برضه مشان يجي الولد يشفاك. ما لا يا رؤوف، صلي على النبي يا رؤوف ووحد الله. نعم وحد الله يا رؤوف، يا رؤوف، يا رؤوف وحد الله يا دفعت رؤوف. اللي فوقي واللي تحتي، ما ضل معي ولا قرش. خلي لي قلبي. خلاص. شكرا. خلاص. خلصنا نفقنا. دخلوا اجى ممدوح، اذا اجى واحد ممدوح بيعمل ندخله يعني لممدوح. دعايات، إيه، مثلا بحبك من حلق، البحرين، لك حياة طوق، قلبي، شكراً. باكسسوار، مناكير، بس مو بشي بالجسم. انتبهي. يعطيك العافية. الله يعافيك. ورد يا حلوين. فاطمة دبل. الزهراء حبيبة قلبي. ترى هذا شو اسمه، هذا فات فوتو طارق. طارق ببلاش. لا نحن الحمد لله منا بحاجة نعمل عملية ببلاش، نحن نعملها تعبنا، خصوصي عملية حساسة هيك، يعني أكيد ما بيروح الواحد بزت حاله وين ما كان، ما والله بصير. هلا انفي سر رجولتي، كنت عامله لانفي بس ما سخيت فيه. بدي كبره كتير صغير، ما بقدر شم. ما عم بيقدر يشم يا جماعة، نفس دكتور دعاء. هو لأنه حبيت النتيجة على دعاء أنا. ضرورة تشبه ال ex مالتي، ما قدرت اتخطاه. تعي نتخطى انا وانتي. ضرورة شو؟ طب ليش حتى تتخطوه؟ خلص اتجوزوا بعض. خطينا نساعد البنت تتخطى. انا بنت طارة راح تروح. دعاء مكبرة؟ لا، لا انا مصغرة. بنت واسمك رؤوف، شلون ركبت بنت واسمها رؤوف؟ اقنعيني. فضحتيها. مو انا نازل فيديو، ما شفتوا الفيديو؟ منزلين فيديو، انا شو دخلني؟ يي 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 يي. طارق درست؟ يا أخي لا والله ما درست الفيديو نازل، السعودية. فيديو طالع explore، روحوا دوروا عليه. انا ما فضحتها. ريوف يا جماعة، لا جولة. هي نزلت فيديو مليون مشاهدة موصل، جايين تقولوا لي والله نزلت؟ ما بعرف. خسرنا وناتنا. معقول 2800 شيء؟ تشبه عبده. شخص. مين عبده؟ باب الحارة؟ معقولة؟ معقولة والله حتى بعد باب كل الحارة ما الحب؟ شفته. معقولة؟ الحب والحنان كله والعشق والعشق وتخلوني أخسر؟ ربحوني عليه. والله شوف، انا بتوقع خلوني أخلي كل بصمتي بخمس ال couples جولات. او كل الشباب والبنات لو خلوني. تعرفوا على بعضهم برا الفيلا لا يا يمكن لهوي، لا كانوا مش كده ولا مش حبوا كده. بعضهم الفرق أكتر. بسيط. راحوا والناتي والناتي ودعوا المونديال. فيديو شنو؟ بحب ناس المغرب، احسن ناس. بدنا الدعاء. طيب okay، بدك دعاء. انا شو مكتوب لهون الاسم؟ it's ميادة، مش it's دعاء. ليش جاي لعند ميادة تسألي على دعاء؟ يعني انا بروح مثلا بشتري بدي شوكولا، بروح على محل الخضرة وبقول له اعطيني شوكولا؟ لا، بروح على الشوكولا. مش فاهمة يعني. اليوم انت كثير عندك امثله، يعني كثير صايره حكيمه. يعني هيك قبل يعني شوي، قبل ما قبل شوي انا قنينه، هلا خضره، شو القصه؟ يعني لا اليوم كثير عندك احكام وهيك عبد، يعني بالدليل القاطع. اتركني هلا فاقسة معي لاني خايفة متوترة. لكن ليش متوترة؟ لا توتري ولا شيء، هو بس اخذتي البنج خلاص ما بتحسي على شيء. بقول لك ما عدي هي ل10 مو قبل البنج، ما هي مش قبل البنج، هي بعد ما تفيق وتبلش الوجع. ايه بالعكس، يعني وقت تشوف العكس شيء بتفرحي عليه بتنسي الوجع. يعني اذا شفتي شيء انت راضية عنه بخف الوجع. لا يعني نحن عادي نحكي هيك؟ لا ما حكيت شيء، يعني جوزي عدلتي انفك، عدلتي شعرك، صبغت، اذا انت صبغتي شعرك مثلا، هاي مثال، اذا صبغتي شعرك وضل ساعة يلعب في راسك وضليتي عند الحلاق 3 ساعات ومليتي وكذا وهيك، بعدين خسر لك اياه وشفتي النتيجة حلوة، ما بتنسي الوقت اللي ضاع عند الحلاق او عند الكوافير. صحيح. من هالمبدأ يعني. خلص قنعتني والله عن جد انت يعني للعمليات الصعبة. اها عم بحكي معك. عن جد انك مهدئ انت. مهدئ انا، بنادول انا. بنادول العشاق. لا شفتي اليوم هذا يا طلعت كثير غبي اليوم انا. ليش؟ هذا عم تقول له لادم اعطيني ال lipstick، عملت له lipstick زبط قميصك. قميصك هو ال lipstick. طلع معي ال lipstick يعني القميص. حسبت عم تحكي معه بالمغربي. lipstick، عامل لي lipstick، اعمل lipstick، فكرته والله قميصه. والله عندي ولد اول اسمه رؤوف، ها، والثاني اسمه، ها هلا فهمت. انا قلت رؤوف، اسمه رؤوف وعم بيتحهم علي، وضع صعب. يا جماعة بزتوا لي قطة ليون، خلوني أفرح. أي مستشفى بجيك. استر على عرضك، لا حدا يجي لي، اوعكن مع عيني ما تشوفكم بكرة عم تحوموا حوالي. مشان الله اتركوني اليوم وأنا عم باكل معكرونة، نبتت لي وحدة من صحن المعكرونة. اليوم وأنا نازلة عم باكل معكرونة ما بلاقي غير وحدة طلعت معي بالشوكة فنزاية. بكرة إذا شفتوني لا تقربوا علي، صوروني من بعيد. لا أنا رحت اشتريت هدول السماعات. وخر النقطة، وين النقطة؟ اشتريت هدول السماعات من عند صبية من الفنزات. تخربي شكلك بدنا نصلح. أهلين يا عزيز. مية مية. أستاذ عزيز. نعم. مية مية. رحت بدي اشتري سماعات، فطلعت اللي عم تبيع السماعات واحدة من الفنزات. ايه. فقلت لها قديش حق هاي السماعة؟ قالت لي 190 ريال. حلو. قلت لها ايه طيب، قالت لي يلا بدي اعمل لك سعر، انت غالي ومدلل. المهم عملتنا اياه 125. والله. 125 ريال اشتريتها ومشيت. ايه فتحت نون، فتحت نون طلع حقها 12 ريال السماعة، طلع حقها 12 ريال السماعة. اي والله. مشان هيك هي الخشة من عندك نصبت ايه عليه. الخشة من عندي. ايه جحفلتني. جحفلتك. طيب وتصورت مع بعض؟ لو متصور كنت لقيتها، كنت دورت عليها ورجعت السماعة. طيب طيب شو اسمه، وفي خشة هاي يعني كمان في وشة فيها السماعة. لك كتير أصلي. شو وين الإشاعات؟ هيدي الغنية إذا بغنوا لي إياها بكرة وأنا عم بخدروني، ترى بدون ما يخدروني رح أغفل، رح أروح مخدرة. ايه ملامحنا مش ملامحنا. عذاب. لا ما ياكلها سماعة يا بوبو. جايز تكبسوا share. ليش حظروك امبارح؟ مين حظرني؟ مين حظرني يا ام عدنان؟ الدبلة حلوين. ممدوح طالبك، ممدوح ما اجى. ممدوح مو فاتح، لا تشذبوني. مو فاتح. زعلت عليك اليوم حبيبتي جمانة، ترى أنا تعبت تعبت، فهموا فهموا إني أنا من وقت ما حطيت رجلي بالفيلا وبلشت فيني شهيناز وكملت علي أميمة وبعدين نيفين ودانا وبعدين زكية 21 وبعدين يا جماعة، 21. وبعدين شو صار؟ مين ضل لسه؟ ويبقى الله. وبعدين ختمناها بزكية، ختامها مسك. فأنا تعبت تعبت. خالد خالد ويبقى الله. شكرا. احنا معاكي يا عمري انتو. تعبت يعني، وصلت لآخر وريتا أحيانا كمان تشد علي، تشد علي بالأسئلة، ولا إلي غيري يا أختي، لا غيري، حلي عني أنت التانية لسه مثل فولكان number 2. إيه فأنا يعني كنت وصلت لهداك النهار يا أخي رجعوني على البيت. رجعوني على البيت. أنا وجدان ما تخانقنا. إمتى تخانقنا أنا وجدان؟ أنا وجدان ووجدان وأمنية اللهم صل على وآية 1422. بس ما تخانقنا. وجدان وأمنية وآية فقط. الباقي كله تخانقت معه. إيه ملامحنا مش ملامحنا. كلهم ما في، ما فيش. فأنا وصلت لآخر يوم صار بدني يرجف، قرفت، لعت نفسي، تعبت، رجعوني على البيت. من حقك، ايه من حقي طبعا. تعرفي اقسم بالله بتفرج على الحلقات بيجي بطلع على حالي هيك على المراية، أنا تعرفوا شكلي هالقد نعومة كتير، يعني إذا تشوفوني على الواقع ماني هيك هيك ضخمة وكذا وهيك قارحة، عرفت يعني هيك شكلي هيك شريرة. أنا شكلي على الواقع هيك صوصة، يعني مصوصة عصفورة هيك هالقدني. ف يعني بشوف إنه مثلا إيه سعيلة أنا على الواقع. لا لا، سعيلة على الواقع. أنا سعيلة، أنا سعيلة على الواقع. فبس أشوف يعني الخبيط اللي كان فوق راسي هنيك، افتح ال mute عم بغني، بس أشوف حالي هنيك يعني إنه كيف كان، شو اسمه، أمجاد solo squad، هيدا إنه واحد ضد الجميع. فهيك بقول يا عمرو انت يا كربوجة، أوه أوه، يعني بحس حالي هيك لازم أطبطب على حالي وهيك بفرح، ما بعرف بيجيني شعور حلو إنه كم أنت عظيمة، كم أنت خطيرة، يعني لهالدرجة، واللي لهالدرجة، واللي أنا مسالمة معاكم وهاجمين علي مثل الجراد مثل التتر. لو إني حطيتكم ببالي شو كان صار فيكم؟ Oh my God. بالفيلا كنت تلبسي هذا الكعب. ايوه، الكعب الفوشي. ايوه، يعني أنا كنت مسالمة معاهم وعملوا مثلا وهجموا علي هجوم التتر يعني والجراد. حدا بيسأل بنت قديش طولها؟ لو اني انا عن جد حطيتهم براسي مثلا واجى على بالي ازعجهم عن جد وجاكرهم. عادت الجملة 3 مرات وبدي اعيدها 10 مرات وإلي الفخر. ترى هيدي الجملة وهيدي الصفات ما بتلاقيها عند اي حدا على فكرة. في كتير بنات بتقعد بتبكي، بتطلع او بتسوق مع القطيع، يعني بتشوفهم كلهم ضدها، بتقوم شو بتعمل؟ خلص بتكسر راسها، بتكسر راسها، بتحني راسها يعني، انه امرك سيدتي، خلص مثل ما بدكم يا بنات، المهم خلوني رفيقتكم، خلوني اكون معاكم، لا تخلوني اقعد لحالي. بس انا لا، انا عند رأيي واقفة وصامدة وبقعد لحالي و I don't care. كنت اقعد مع هالمسكين يا حرام، طوشته بالفيلا، قالوا عملوا وساووا يلا وطارق، واخر شيء قال لي خلص يا بنت الحلال رح رجعك على بيت اهلك. شو؟ عم باكل فستق. ايه، كل ما باكل تشربي قهوة؟ انا بنص الخناقة الي تشربي قهوة؟ القهوة من عندك تخليني هلا اجيب كل معامل القهوة طبشها. لك لانه انت عم تحملي الموضوع اكبر من حجمه. اكبر من حجمه؟ وقد ايه حجمه ليش؟ لك شوفي، انت الانسان بيزعل من شخص له قيمة عنده. اذا شخص ما له قيمة عندك ليش تزعلي منه؟ يا اخي مين قال لك اني زعلانة؟ انا زعلانة على حالي، انا داخلي قاعدة يعني ما كنت استمتع. خلص، شخص ما له قيمة بالنسبة إلك خلص بتتركيه وتمشي. هلا انت فكرني زعلانة على الاشخاص اللي هنيك، حبيبي انا زعلانة على وقتي يلي عم روحه هنيك وانا ماني سعيدة، لانه الدقيقة اللي بتروح من حياتي ما بترجع. بس نحن كنا سعيدين بوجودك، بس نحن كنا سعيدين بوجودك، انت كنتي البهجة. بهجة. كنتي بهجتنا انت. يعني لو انت مالك جاي على الفيلا وين كانت البسمة ابتسمت على وجوهنا؟ هلا لو انا مالي جاي على الفيلا مع مين كنت ارتبطت انت بالله؟ عن جد عم بحكي، يعني لو ما باقي لك خيارات، يعني هدول اللي خلاص. كان اجى صبية غيرك. لا عم اقول هيدي الخيارات. تخيل مثلا قالت ريتا okay يلا ميا انت رح تطلعي وسكرنا باب الفيلا، ما في نسوان. والله كان وضعي صعب مع الزيتونة، كنت ارتبطت بالزيتونة. والله ما بعرف مع مين كنت، لا والله ما بعرف، والله كان موقف صعب. مع القطوة، اي والله مع القطوة. ورد يا حلوين، ورد يا قطوات. لك ايش ليه ما برد؟ خير خير. ورد يا حلوين ورد. ايه كان ارتبط مع امي. ما بعرف ليه ما بترد. قلي شو بدك؟ طمنيني. جماعة ورد شبكن؟ ورد. لو حكينا 100 مرة يعني بدك تردوا على الإشاعات يعني. طارق قال لك خليكي دبلوماسية. خليكي دبلوماسية، عم تقول لك ام عدنان. دبلوماسية حبيبتي، هنيك ما بيفهموا بالدبلوماسية، هنيك بيفهموا يا بتمشي تنجري ورانا يا اما انت ضدنا فقط، يا بدك تسمعي الكلمة وتقولي okay انا معاكم على الحلوة والمرة وانتو الصح على طول، وما يكون عندك لا رأي ولا شخصية، يا اما بتكوني الضد. وانا عندي رأي وشخصية اكيد، وكاريزما كمان، وحضور قوي. امتى يرجع ادم يا جماعة؟ يعني خلال اسبوع ان شاء الله. يعني اخر مرة حكيت معه على اساس الاسبوع الماضي، بس يعني ان شاء الله والله هالكم يوم. اشتقنا له للآدم. اشتقنا له لآدم والله، كان وجوده حلو بال live، بس إن شاء الله ما بيطول، خلص شغلته وبيرجع. أمازيغية أرحبي، يا هلا فيكم. هو هيك مركزة على حالي، بس يا عمري يعني نعلي الصوت، ها نعلي لكم هيك الصوت أحسن. بس علي ترى أنا تمسحت، يعني هلأ بشوف مثلا مواقف تصير معي بالفيلا بتعدي علي عادي، يعني تمسحت. أول الحلقات كنت أزعل كتير، بس هلأ تمسحت، ما عاد عندي مشاعر، يعني بناقش المواضيع معاكم. والله أنا بطلت ناقش حتى. نناقش شوي. لا نحن ما أنا سوري، هي ألمانية. أنا أوروبية ألمانية. مين بده الباسبور الألماني يتجوزني؟ بعملكم معرض. 10 أسودة كفي. كم أسد؟ 100 أسد. أسد ونص. لا لا 100 أسد لازم. لا معلش، القطار بالقطار بلش يمشي. 100 أسد لازم. الرجال لو فحم رحم. لأنه كان قبل يقول لك هذا عنتر ابن شداد وقت اجى خطب عبلة قال له بدي 1000 ناقة حمراء. فلازم يبعث لك على أي زرافة، 1000 زرافة. عزيز عم بيقول مرحبا. أهلين أستاذ عزيز، كيفك؟ منور أستاذ عزيز. الهامور عزيز. الهامور عزيز، كيفك؟ مين أخذ المقص؟ هلا طلعنا الأغراض. هلا عملت لكم unboxing، الله يمنع جيبكم. وين أخذتوا الأغراض؟ طارق معجب فيكي. طارق أي يوم خلقان؟ أي يوم خلقان ما بعرف، بس من 13/5، 13/5/89. يعني ببقى أعطيكي اسم أمي وتعملي لي سحر. أرحبوا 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 أرحبي يا بنت الإمارات، أرحبي. طارق معجب فيك. يا ريت معجب فيني طارق، يا ريت. طارق عشقاني عشق، ما بيقدر ينام إلا ليسمع صوتي كل يوم. مستحيل، ما بحكني جسمي، بحكني جلدي. إذا على السعودية ولحقني، شو بدكم أكثر من هيك؟ لك ليش لحقني على السعودية؟ ما بتحمل أنا. جرب ورصاص خرب بيتك. طب استني شوف إذا إجا ممدوح، استني. إيه شوف شوف ممدوح. أنا عم ودع أصدقائي قبل ما أغيب عليهم كم يوم. ما في، ليش تغيبي؟ بنفتح، ما افتحي live. وين بدي أفتح؟ وأنا بالسيرة؟ يا أخي شو هذا اللي جابوه؟ لك مين الحية يا فوفو؟ مين الحية؟ والله ما حدا غيرك حية يا فوفو. جاي على تبخ سمة عندي في ال live. فوفو عادي تجيب مشاهدات أغراض. مين يا نور؟ نورة، لك نورة ايش الحية فوفو. كلماتكم ما بتعجبني والله. حاسس حدا دافشكم على ال live. ها توتو توتو فوفو نورة، شو يا توتو؟ خير وين رايحة مياه؟ رايحة عندها شغل، عندها photo session. عندها شغل. نشيل المانيكير. ليش ما تنخطبي انت وطارق؟ انه نخطب، عم نكون حالنا حاليا. ايه عم نكون حالنا، كتروا من الاسود وبنخطب اسرع. ايوه بدها تسوين لك نينا يا نينا، ان شاء الله ينفخوا انفك يا نينا. ليش انت cute؟ انا كده، انت كده. ممدوح انت كتب لك بتتكلم بال live. كده ليه؟ يا ممدوح اذا انت ها لك ممدوح افتح live ممدوحي، لك يا ممدوحي افتح live يا ممدوحي، وردات ممدوحي يا اخي غير ممدوح ورداته له ريحه، ورداته بيحطهم له الريحه. ارحبي ارحبي يا نادر، ارحبي. افتح افتح يا ممدوح افتح. لك يا انيس حبيب قلبي يا انيس والله. نعم. والف وطبق ورد يا انيس. أحب أنا أحبك أنا. احم احم. ارحب يا عزيز، ارحب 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 يا السلطان عزيز، ارحب. رحمك ربي يا خليل السلطان قلبي. عزيز. وين ممدوح بده يفتح؟ والله حتى حكيت معه تحت الكواليس والله بيشهد يعني. وين ممدوح بده يفتح؟ يا جماعة ورد ورد ورد. فانتومي المجنوني. ليش ما تقرا ارحب يا مسجاتي؟ السلطان عزيز. اليوم مريضة، إذا أنت مريضة أنا بكرة عاملة لك ربي عملية. يسعدك، لك شكرا يا أيها الفتاة الصغيرة، أيها الفتاة ممدوح؟ الصغيرة. وردات ورداتك، شكرا. ممدوح؟ شكرا يا الباشا. يا جماعة ورد ورد ورد، يلا عشان نضرب اثنين. واللي 7 وردات من 2400 لا تجلط. ورد ورد 5 وردات، 5 وردات، 6 وردات، وردتين، 3. ما راح افتح خلاص. لك ليش زعلان؟ ليش زعلان ممدوحي؟ ليش زعلان؟ تعال ما بنراضيك. بده يفتح؟ هلا هلا بدي اشوف الاسود بدها تجيك يا ممدوح. افتح. ام عدنان. ممدوح في وردات ام عدنان. دقيقة شوي، دقيقة شوي. ممدوح في بنت اسمها الافتكار كتبت لي على الخاص، قالت لي بس يفتح ممدوح شيري لي ال live عشان ايه خلص بنجرب بنروح لعنده. اسمع اسمع. لا افتح يا ممدوح. اسمع يا ممدوح، عامل لي mute، عامل لي mute هذاك. يلا كلكم اكتبوا افتح ممدوح، افتح ممدوح، يلا الكل يكتب افتح ممدوح. mute. طولي بالك يا غلا. شيل عني ال mute. شكرا يا جماعة، مالي حاط لك mute، أنا بحط لحالي mute ما بحط لك mute. اسمع ممدوح، ممدوح في بنت اسمها الافتكار بعثت لي على الخاص، قالت لي بس يفتح ممدوح شيري لي ال live عشان شاحنة تقريبا 5 أسود، 1 2 ايه 5 أسود. قالت لي بس يفتح ممدوح، هي ناوية تبعث لك اياها. أنا بوصل أمانة البنت. اسم الحساب الافتكار. لك يسعد لي قلبك، أنا خلي لي قلبك. افتكار هي بتقربها لازدهار بنفس الحارة. ازدهار وافتكار. لك خلي لي قلبك، لك خلي لي قلبك، لك خلي لي قلبك، خلي لي قلبك، لك يسعد قلبكم. يلا ما ضل شيء، ما ضل شيء، ما ضل شيء، وصلنا وصلنا الفرق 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 يا حرام الفرق. والله على فسوة، على فسوة. عليكم والله. خلي لي قلبكم. شكرا يا جماعة، شكرا على كل مين دعم، شكرا على كل مين كبس، على كل مين share. يلا يا ممدوح افتح، خلصني، حاج تتدلل. ممدوح في بنت اسمها الافتكار سألتني عنك، قالت لي بس يفتح ممدوح شيري لي. بتحب اني اشير لها راح تفتح؟ انا من شانك. خلصنا ممدوح، افتح. نفخت لي قلبي يا ممدوح، والله نفخت لي قلبي. جات وهي بس المواطنة شعر. لاجئين بألمانيا. المضحك المفرح المحزن. هلا هذا معك ولا ضدك؟ مين كاتب هذا؟ حملة إلغاء ميوش بلوكها عن 90 90. يا جماعة شدوا، وين الفزعة؟ طارق وصل لميوش. هذا مع ولا ضد؟ هذا يعني نعمل له block ولا لا لا، نتركه؟ هذا معي، هذا معي، هذا اتركه. معي يا جماعة. ورد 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 ورد. لك شكرا يا KSA. يا جماعة ورد. معي مالك ضد. إيه، معناتها اكتبها لا بالاخضر. هذا معي معي. خلص guys ماشي. ورد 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 ورد. كيف بنزيد score فوق بالتكبيس او الهدايا؟ ورد. التنتين مع عدنان، التنتين مع عدنان. شدي لي ايديك، فيقي لي عدنان، خليه يكبس معنا. يا جماعة ورد. ولينا وين لينا؟ لينا ليش ما دخلت لينا؟ أربع وردات. خلي لينا تجي. خمس وردات يا ربي، كل مرة هيك على خمس وردات. لك هاي المشكلة فتاة الصغيرة، ايش وين لازم ما تسيكون، أنا خايفة. شو اسمك يا أيها الفتاة لا الصغيرة؟ تخافي. Happiness is a smile. يسعد لي قلبك يا happiness is a smile. أشخاص جداد، إيوه مفيش. أبشري. طارق كيف أجواء السعودية؟ والله الأجواء تهبل، تهبل مرة، تهبل مرة. عزيز يا عزيز الخطير، والله إنك خطير يا عزيز. والله أنت أهلين رقاصة يا بالسلطان سيلين. عزيز. أهلا وسهلا، الرقاصة سيلين منورنا. أخذت block. تكبيس يا حلوين. ارحب يا عزيز. عزيز تهبل بدي مرة. قطة ليون، فوت مرة. فوتك. تهبل. طارق صار 35 كمان نص دينك. تكبيس هلا الشهر. النص الأول خلينا نكمله، بعدين نكمل النص الثاني. عيوناتك رجعناهم. أبشر أبشر. تهبل تهبل الشدة. أبشر يا يا عزيز. طارق تهبل تهبل. أبشر يا عزيز في تعليقي، يعني أنا راحت علي كل تعليقاتك، شفت بس شوفي تعليقي. كفو يا عزيز كفو. خلص يا ميوش، هذا 90 90 عم بقدم كل اعتذاراته. مين هذا؟ 90 90 عملتي له block لأنه سألك قال لك شو العملية، ومستعد هلا 90 90 أسد ولا قطة مستعد ليون؟ يصير 100. مستعد على قطة ليون. مستعد. شايف؟ مستعد يوصل. لا خلي لي قلبك يا happiness is smile. راح قطة ليون، بس انت شيلي ال block عنه. ما عم نسمعك على فكرة، نحن عملت لي mute، هي عملت لي mute، شفتوا؟ شكرا يا جماعة، شكرا على كل مين دعم، كل مين share، كل مين كبس، شكرا للكل، والله ما قصرتوا. تفكر تستقر بالسعودية؟ يلا إذا تجوزت بستقر. ايه ايه ما في صوت، في صوت. لقونا بنت الحلال لحتى نستقر بالسعودية. يا معك صوت رجع. ايه وقريت شو حكيتي، عرفت شو يا جماعة ليش خلوه يربح؟ الجوري ارحبي. يا ام عدنان، صبا وصبا، صبا وام عدنان. موجود امس مناكيرها، ها نشيلهم. اشتقنا لآدم والله. آدم بس يخلص شغله أكيد رح يرجع، يعني هو أكيد مشتاق لكم كمان. يعني ليش حضرتك أكيد حكيتي لك شي كلمة؟ عزيز help. خلص عزيز ما زدت لنا قطة ليون، فكرناك شو اسمه رح تفوت فوتك. تزوج ميا. ما في دخل ممدوح، استني شوفه. اجا؟ يلا جيب. راحوا الونات، بجيبهم وبروحهم يا عزيز. ما والله ما بالمرة. لسه في خناقات؟ ايه طبعا طبعا. مرة مرة. جاي الطايف ان شاء الله. افتحوا ال double، افتحوا ال double لميمونة. ورد يا حلوين ورد. لك شيمو sunset. ارحبوا ارحبوا، خلينا. شكرا شكرا. يوم ميلادي 3/2. تكوني لحالك لك يعني كيف بدي أكون لحالي؟ كيف بدي أكون لحالي؟ ترى قرايبيني نزلوا من ألمانيا لهون. عشاني، راح يقعدوا يومين ويروحوا بس يوم العملية. واحنا وش عرفنا يا عمري يا جميلة؟ في هون عندي رفقات سعوديين كمان، وفي عندي كمان هون أصدقاء كمان، وفي طارق، وفي يعني في عالم. تروحي دبي؟ إن شاء الله أروح أنا والبضاعة. بس لأعمل عملية، عشان إذا لبست فساتين هنيك وكذا أكون مزة مزة غير شكل، عشان أكون مزة غير شكل. أنا بالسعودية. أيوة. كبش يا حلوين، تكبيس تكبيس. Wir lieben dich, ich liebe euch auch. تكبيس. مين هذا الجحش اللي عم يستفرغ؟ تعال هون ولا تعال هون، عم تستفرغ ماك يا شحاطة؟ اطلع لبرا، اطلع لبرا، عم تستفرغ من منظرك، اكيد شامم ريحة جراباتك، مشان هيك لعيت نفسك، لانك حامل انت. اطلع لبرا ولا والله لا لطك وعامل لك mute. تعال هون، تعال هون، وينه؟ امسكوه، امسكوه، امسكوه لهالجردون. والله الجردون بيزعل اذا بقول انه جردون، اذا بشبهك بالجردون الجردون ببطل ينزل على البلوعة، بتضايق. طيرتيه؟ الجردون بيزعل، بتضايق، بتتعب نفسيته اذا بشبهه فيك. يخرب بيتك على هالمنظر، مثل الجحش المتحول اللي صاير حمار. تبو الباق فوتوشوب. شكرا. مين هذا؟ شو عرفني انا؟ انا بعرف اعدائي كتار. محبيني كتار. اخ يا رب، يلا يا رب. متت. على جيبي بشوفها كيف بتنزل على عيني. خوفتني عليك حبيبتي. لا تخافي، خافي على حالك ولا تخافي علي، لا تخافي علي. أنا اجتزت البحار والفضاء والمجرة والكواكب اللي بمفردي، لا تخافين علي. يلا يلا يا رب. لا ترى أنا حولة، أنا حولة، عم بحط هون، عم بحط هون. لا أنا حولة، ما بصير. انت ما انت لازم تروحي دكتور العيون. انت شو راح تساوي بكرة؟ لازم تروحي دكتور تاني. شو عم تنزلي لهي الدمعة تحت؟ حب ما يكبس واللي يكره ما يكبس واللي جاي ينقل علوم يكبس. غرقت، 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 أوه. غرقت، انقذوني. ترى قطرة حبيبتي، ترى قطرة، تعرفي عم طلع فيها وعم شوفها عم تنزل علي. أحلى شخصية والله. انت اغرقنا، اغرقنا عمو سامي. ماشي يا حلوين، خلوني اهرب قبل ما يرجع طارق. خلوني سكر، لانه اذا رجع طارق مستحيل عاد سكر. Oh my god, oh my god, moment, moment, moment. عم شوف ألماني، عم شوف ألماني باللهجة السعودية. Schatz, ich wünsche dir eine schnelle Genesung und viel Erfolg bei der OP. اسمعوا السما. قال حبيبتي بتمنى لك يعني صحة بسرعة هيك. انت هاي الكلمة ما سامع فيها. أنا Genesung، Genesung من Gesundheit. ايوه، تتمنى لي صحة اني يعني تطيب بسرعة وتكون عملية ناجحة. ايوه كده ترجمت لك انا، بس هذا جوجل مجحفلك. بلاش كذا هوشاتك. ما عجبوكي؟ ده انجليزي مرسي، ده الماني. يلا بدكن شي يا حلوين؟ استريني الله يسترك. بكرة رح يشلحوني الطوق بالعملية، رح يقهروني، ما عبالي اشلحه. بس رح ارجع البس لك اياه يا حبي. طمنينا عنك، الله يطمنك. ايه ان شاء الله. اجمل، شكرا. استودعتك في الله. سامحوني يا جماعة إذا بدر مني شي تصرف غير نابع عن إرادتي، ولكنني لساني طويل بعض الشيء. ما بتعرفوا يعني بكرة رب العالمين بركي هيك سحبني فرد سحبة لفوق وريحني منكم وريحكم مني. في أمان الله إن شاء الله. مياو قلوب، الله لا يسامح عدوك. أحلى بدون make up، شكرا. بعيد الشر حبيبتي. أنا نهى. بيت إيش؟ واو. I love you all، بحبكم والله. ما إلي قلب اترككم، اقسم بالله ما إلي قلب اترككم، بس عم غمض. امبارح نايمة شي 4 ساعات، واليوم والصبح فايقة عملت أظافري ورحت على الدكتور وصورت فيديوهات ورحت زبطت كم شغلة وحجزت شغلة. اليوم كثير تعبانة بفتل. يا كرزت، الله يسلمك يا امجاد، الله يخرب بيتك. عملوا له block لامجاد، روح block يخرب بيتك، تفضحينا. الله لا يسامحك جيليا. عمي وكرزت، الكل عطني يا وكرزت. يا ربي خليني اهرب، خليني اهرب. موسم الكرز. ارحب ارحب يا موسم الكرز، موسم الكرز. انت شو جابك وقتك؟ ما بصير يا موسم الكرز، انت شو عم يصير معك؟ شو جابك؟ انت اجيت بوقت غلط ترى انت. يا لهوي عم بيحطوا كرزات، لا مش كده. عم بيحطوا لي كرز. لا عم تحطي خوخ؟ لا ما بدنا خوخ. بدنا عدسات احلى. ايه مغربي وافتخر. الله ينعن ديبك يا حبي انا. خلاص. ما بدنا خوخ موجود، ما بدنا خوخ، بدنا كيلو كرز. بدنا موسم الكرز. الحمد لله عنا خوخ بس ما عنا كرز يا حلوين. شو هاد؟ ترى نحن ارتحنا لبعض كتير وما بصير يعني. صح نحن نسوان بين بعض، بس ترى بتعرفوا انتو كم ذكر هون متنكر ولابس العباية او لابس النقاب ومتخبي تحتها؟ او بتعرفوا كم ذكر هون لابس باروكة وحاطط عدسات وعامل اظافره وقاعد بيناتنا، وكلهم قاعدين عم يتنصتوا ويسمعوا الحديث؟ بقى بالله عليكم خلونا نضبضب شوي عشان ما بتعرفوا كم ذكر. انا ما حكيت لكم على شو اسمه كم ذكر، انا حكيت لكم على كان في شاب متسلل، كان في شاب متسلل ب group فانزاتي ومتنكر انه هو بنت. قلت لكم الله لا يسامحه، كشفوه الفانزات قاعد بيتحرش فينا. هو ب group الفانزات وكلياتنا منحرين بين بعض وما في غير هو فايت وعامل حاله حرمة. قلتي لنا إيه هذا يعني مفكرة ما في منه هون، معبى منه وقاعد بيتحركش فينا طول الوقت، وضيفيني واحكي معي وردي علي ويا حلوة ويا كذا، وفايت بأحاديثنا أحاديث النسوان. يا عمري يا لينا. آخ يلا يا حلوين. اخراشي داخل الجنة، بس كشفته مسكته وشلفته بجهنم. خليك والله ودي، بس تعبت، تعبت نفسيتي وصار وقت الوداع يعني. بصراحة رجع لكم بعد امتى؟ والله ما شبعت منكم حتى أنا. Good night يا كرز، الكرز تاج راسك. الرمان والكرز تاج راسكم. الرمان والكرز تاج راسكم. تعي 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 للي تعالي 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 يا فارة الطحين، اطلع لبرا. مانك عاملة follow كمان، مانك عاملة follow يا نصابة يا منافقة. خليكي، لا أنا أضبط بأغراضي والعشاء اللي بدي نام، وبدي فوت شوف التصاميم وأحضر الحلقة. يا لهوي عندي أعمال وأشغال. بكرة إن شاء الله راح أكون عند الدكتور الساعة 7 8 الصبح. عمليتي راح تكون 12 الظهر، يعني 1 أو 12 حسب. ومدة العملية هي تقريبا 40 45 دقيقة هيك قال، بس بتعرفوا حكي الدكاترة يعني ما بنصدقه. المهم فراح نستنى. فإن شاء الله أنا بس أصحصح من البنج وفيق وهيك بطرقكم story، بكون دحشة براسي شي مليون فلتر عشان إنه شكلي، وبقلكم happy new year، happy new look. It's me, my new look in my new year. ايوه بفتح لكم live والله العظيم. Ich werde dich, Moment, Moment. So krass vermissen, Baby. Oh mein Gott, Sama. Ich dich auch, meine Liebe. وأنا راح أشتاق لك كتير كتير. ما تهاوشي مع مريانا، أتهاوش مع مريانا والله بكرة بكون مبنجة، ما بعرف إذا هتهاوش معاها. ما بعتقد، أعتقد بتهاوش. يا جماعة افهموا، أنا صرت خلاص داخلي من المشاكل. يعني أنا آخر أيامي بالفيلا صرت أقضي الوقت، أتعايش، أقضي الوقت، أقضي الأيام. يعني أي حدا بده يتخانق معي خلاص لا تخانق معي يا أخي، ما في غيري هون يا أخي، ما في غيري، لاقوا غيري تخانقوا معهم. وحتى اليوم مشكلتي مع مرام علي، أنا عم بحكي مع مرام علي، مرام عم تقلي شفتي صداقات حقيقية بالفيلا؟ قلت لها لا ما في صداقات. هديك طولانة نطت من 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 3 امتار جاي تعطي رأيها، أنت شو خصك؟ واللي أنت ما حدا سألك، أنت ما حدا سألك تيجي تعطي رأيك. التهي بحالك، حلي مشاكلك، زبطي أمورك. ليش ليش إيه أنا مش صداقات، وأنت أول وحدة ما شفتها صداقات، وأنت أول وحدة ما كنتي صديقة. وحتى قلت لها، حتى قلت لها، قلت لها لو أنت فعلا صديقة وعم تحكي على الصداقات، انتو شفتوها كيف كانت عم تبكي يوم طلعت أميمة؟ انتو شفتوها كيف كانت عم تبكي وقت طلعت أميمة وعم تعيط علي وتسبني أنا ونيفين وقت كنا قاعدين على الطاولة، وتبكي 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 وقت طلعت أميمة. ترى نامت ليلة، فاقت ليلة، نامت ليلة تانية، فاقت ليلة، اجت عم تزبط صفا لنيكولا. وأميمة بتعشقه لنيكولا، تحبه. طلعت من الفيلا وهي مقهورة. كيف؟ انت ال best friend تبعها. انا طرقت هالجملة، ما بعرف مشكلتي، ما بعرف، ما شفت الحلقة اذا مطلعها المخرج، بس عم تعيط تعيط ما تخليني احكي، انا اسلوبي مو عياط ولا سبسبة. تيجي تحكي على الصداقات، تيجي تحكي على الصداقات، ما انت لسه ما طلعت رفيقتك ال best friend، ضليتي 3 ايام تبكي عليها 10 ساعات وما نسترجي نحكي معك من كتر ما لك عم تبكي وتفحي. واخر طلعت البنت جيت جبتي رفيقتها، جبتي رفيقتك التانية وقلتي لها يلا زبطيها مع نيكولا. شو مسوي شروة؟ ما مسوي شي. فوين صداقات؟ يعني أنا هذا شفته، ما شفت صداقات، ما شفت. هدول اظافيري، ايوه هيدا اظافيري الحقيقية، بس هلا راح اقصقصهم. في صداقات بالفيلا حتى شوفوهم هلا، يعني هلا وين صداقات؟ ما في، يعني دوبهم هلا بيتعلق، بيضلوا مع بعض كمصالح. هلا بيضلوا حتى بعد الفيلا هم اغلبهم مع بعض كمصالح، يعني كحفاظا على فانزات الشخص الاخر. يعني مثلا تجي هي ما بتكون هي مش طايقة هي، بس هلا بعد الفيلا، بس هي ما بتزعل هي عشان ما تخسر فانزاتها لهي، وهي ما بتحكي على هي عشان ما تزعل فانزاتها لهي، بس هي ما بتطيقها لهي، إذا بتشوفها بتنتف لها شعرها. عرفتوا كيف؟ هي مثلا عندها كذا، هذيك عندها هيك، وهيدا حال الدنيا طبعا. يعني هيدا كمان يعني بينتمي للطبيعي، لأنه كمان من الطبيعي إنه أنت تشوف وين مصلحتك، يعني أنت تشوف وين مصلحتك. يعني الطرفين صح عندهم الدنيا مصالح، بس هم بنفس الوقت الدنيا هي فعلا مصالح. أصلا هي الدنيا مصالح، يعني نسبة كبيرة مصالح. لو أنت ما عندك مصلحة مع هالشخص مثلا، شو مصلحتك مثلا تكوني لطيفة مع مدير شغلك؟ الشغل. شو مصلحتك تكوني مع هاي الهي؟ عرفتوا كيف؟ خصوصي بهيدا الوسط، خصوصي بهيدا الوسط، يعني ال social media، ال social media وسط جدا صعب وجدا يفتقر إلى يعني النية الصافية والنية الطيبة. يعني أي حدا بال social media بده يوصل، بده يوصل، بده يزبط أموره، بده يكون هو الناجح. ف يعني وهذا الصح، من الصح إنه أنت كمان تركز على أهدافك ومصلحتك، خصوصي بهالوقت هاد تبعنا. يعني غلط ما تركز على مصالحك وعلى أي محل بيجيب لك مصاري، أي محل بيجيب لك راحة بال، أي محل بيجيب لك شيء تقدم فيه لحياتك، يقدمك لقدام، يطورك. هيدا الصح، هيدا الشيء الطبيعي. بس بدنا الشغلة واحدة بس، بس بدنا الشغلة واحدة بس. الشيء طبيعي إنه أنت يعني تهدف أو تسعى للأفضلية، وحتى لو كان مصالح. بس قدامنا بس في جملة واحدة، مقولة واحدة، إنه لا، لا يعني لا تمثل المثالية. كون صريح وكون واضح وكون طبيعي بقراراتك واختياراتك. لا تمثل، لا تلعب دور المثالي وانت مصلحجي. والصح انك تكون مصلحجي، هيدا الشي طبيعي، خصوصي بوقتنا هذا 2024. هلا الكل، هلا اذا ما عندك مصاري ما بتمشي، اذا مالك مزبط امورك، اذا هلا هيك الحياة ماشية. هيدا الصح انك انت تركض ورا مصلحتك، هذا مش غلط. بس وانت عم تركض لمصلحتك لا تلبس قناع المثالية، كن طبيعي، كن انت يعني ايه خلص انا مثلا فيدني لفيدك وفيدك لفيدني، بدون استشراف، بدون انه انا المنيح انا الخير، بدون النفاق، بدون، خلص كن طبيعي يعني وانت بتوصل. يعني انا هذا كان بدي اياه بالفيلا، انه okay مصالح مشتركة، ما لنا طايقين بعض، بس يا اخي مصالحنا مشتركة، بدنا جمهور حلو، بدنا نطلع explore، بدنا نوصل مع بعض، في عنا اهداف واحلام بدنا نحققها بعد القسمة ونصيب. حلو حلو مصلحتنا مع بعض، مصالح متبادلة، بس خلونا نكون ما نمثل، يعني ما نلبس قناع المثالية، أنا أفضل شي ونيك وأنا وأنت الغلط، ونطلع أكتاف بعض، ننزل بعض لنطلع. ليش غيرتي كلامك؟ أي كلام؟ أنا بغيرتي ما غيرت كلامي. أنا عم قلك لا تلبسي قناع المثالية. إذا أنت فعلا مثالية perfect، بس لا تكوني أنت هيك وهيك وتلبسي قناع المثالية. أنا هذا اللي عم أقوله. مين اللي فاز بقسم نصيب؟ ناس طلعت ببكيني. عادي عادي، ما دخلنا فيها، تصطفل، ما دخلنا فيها، بدنا نحاسبها؟ أنا ماني عم حاسبها، ما بنحاسبها نحن، في رب العالمين بيحاسب. وحتى أصلا نص الكرة الأرضية عندها أغلاط لسه أفظع من هيك، بس ما حدا داري عنها، ما دخلنا فيها. نحن اللي بنطلبه منها هو الاحترام، وهو لا تلبسي قناع المثالية، وكوني على طبيعتك، واعترفي بأغلاطك، يعني اعترفي، بس ما تطلع على بالبكيني، تطلع بالمايو، تطلع على السما، تنزل تلبس فستانات، هي حرة حرة، ما أذت حدا. أحلام البسوس، بالبسوس. وانتي رقصتي ببدلة رقص، وانا هلا لو عندي بدلة رقص وجاي مزاجي هلا كمان بلبسها وبرقص لو على بالي. Who cares؟ يعني انا ما بشوف الرقص شي غلط لحد لحظة لهذا اليومنا هذا، ما بشوف الرقص شي غلط. فاهمة يعني. مشكلتكم بتهتوا بعض، هيدي عملت هيك وهيدي عملت هيك وهيدي عملت هيك. انا بالنسبة الي ما بهمني، اعملوا اللي بدكم اياه وهي تعمل اللي بدها اياه وانا اعمل اللي بدي اياه، بس يا اختي ما نأذي بعض، ما نأذي بعض، ما نستشرف على بعض، ما نستشرف على بعض، كل واحد حر بحياته طالما ما عم تأذيني. يعني إذا أنت هلأ رحتي لبستي بدلة راس وقعدتي ترقصي هون 10 ساعات، إيه أنا شو انأذيت؟ أذيتيني شي؟ ضربتيني؟ خبطتيني؟ سرقتي مني كذا؟ لا، ما قربتي علي، تصطفلي بينك وبين حالك. مرام حقها يا علي حلوة على الواقع. ايوه حلوة. شيناز ليش قلتي لها انك صديقتي؟ اولا انا شهيناز، كل الحب والاحترام لشهيناز ولجمهور شهيناز قبل شهيناز. شهيناز بالنسبة لي أنا كنت بالفيلا، أنا اليوم شفت عنها، شفتها عم تحكي علي بظهري هالحكي، أنا هلأ شفته. احنا قد ايه بالشهر؟ احنا شهر ديسمبر، okay؟ أنا هلأ شفته معاكم بشهر ديسمبر. أنا وقت كنت بقول عن شهيناز صديقتي هو كان بشهر August، يعني شهر 8، احنا هلأ بشهر 12. ف I don't know، مثلي مثلكم. حتى انت حكيت عليه وانصدمت. شوفي أنا شو ما كنت حاكية، أولا ما بحكي بالشرف، ما بحكي بالعرض، ما بحكي بالأخلاق. قلتي ما في. أنا بالنسبة لي ما في صداقة كان حقيقية. أنا كنت بتعايش مع الجميع، كنت بتعايش مع الجميع. أنا أنتو أصدقائي، يعني أنتو أصدقائي اللي كل يوم بشوفكم، لسه أنتو تعرفوني أكتر ما هن بيعرفوني. أنا ما لقيت صداقة. وإذا شفتوا حدا دافع عني مثلا مرة، إذا شفتوا حدا دافع عني بالفيلا مرة، فبيكون قبل بحلقتين لاعن سلسفيل سلسفيلي بعدين هلأ اجاله يدافع عني. ليكوا يا جماعة اسمعوا، أنا بحترم، سجلوها، أنا بحترم حبكن للأشخاص التانيين، أنا بحترم حبكن، أنا بحترم إعجابكم بشخصياتهم وحبكن لإلهم، انتو كفانزات المشتركين الآخرين، أنا بحترم هالشي وأنا بحترمكن كتير. ولأني بحترمكن أنا فقط ما ما يعني أنا في كتير كلام بقلبي لكتير مشتركات، في كتير كلام بقلبي، بس أنا بحترم الفانزات المشتركين اللي مثلا بحبوا ميا وبحبوا لنفرض هالبنت التانية بدون ذكر أسماء، هالبنت يلي بتحب ميا وبتحب هديك البنت، هالبنت رح ينجرح قلبها إذا ميا بتهاجم هديك البنت اللي هي بتحبها، يعني المشتركة التانية. فأنا أنا مش احتراما للمشتركة، أنا مش احتراما للمشتركة، خصوصي البنات اللي غلطوا فيني، أنا no respect، بس أنا اللي بحترمه هو فانزاتكم فقط. فانزاتكم، مش فانزاتكم لحالكم، لا، فانزات اللي بحبوني وبحبوكن، علشان أنا بس ما أجرح شعور ال fans يلي بحبني أنا وياكن. أنا ما بدي زعلكن ولا بدي أحكي رأيي الصريح ولا رح أتدخل ولا حجيب سيرتكم. أنا ما عم حدد أسماء، لا تعدوا تكتبوا أسماء، لا تكتبوا أسماء، بعملكن هلأ شتم، يعني mute، ما بخليكن تكتبوا ولا اسم. أنا عم بحكي بشكل عام، تمام؟ أنا بحترم الفانزات المشتركة فقط، لولا هيك أنا في كتير العالم بالفيلا أنا يعني كنت طلعت يعني بغير شكل، بس أنا احتراما للفانزات. ما حدا معتبر حدا صديق ولا حدا صديق وخلص بقى، فيقوا فيقوا مشان الله فيقوا يا أخي. إمتى بده يبلش season 3 وتفيقوا بقى؟ ما رح تفيقوا يعني، تلتهوا بمشاكل أخرى. يعني أنا بحترم كتير إنكم انتو عم تتابعوا ال program من قلبكم، وكل موقف بصير تكونوا يعني بكل جوارحكم عم تحضروه. يعني محترمة هالشي، بحترم مشاعركم وبتفهمكم. والفانزات اللي بيسبسبوني على الخاص كمان ببلعها، بقول هدول كأنهم عم يحضروا مسلسل وبحبوا هال character من المسلسل، هالشخصية، وهالشخصية مثلا حدا أذاها أو كذا فبيهجموا عليه لأنه هيدا الشخص المفضل عندهم. ليش رحتي عندها مصر؟ حبيبتي أنا رحت عندها مصر زيارة، أنا أجيت السعودية زيارة، أنا طلعت على جدة زيارة، أنا رحت على قطر زيارة، هذا كله بشهرين. أنا زرت 4 دول بشهرين. لا تقولي لي ليش رحتي، أنت مستقصدة تروحي على مصر. أنا لو مستقصدة أروح على مصر في شي ببالي أو ناوي أعمل شي أو بدي شي كنت لزقت بمصر حبيبتي، لزقت. أنا أجيت على السعودية، رجعت طلعت على قطر، رجعت طلعت على جدة، رجعت على الرياض. أنا بسافر، أنا بسافر. أنا هلأ بجيب لك باسبوري بفرجيكي كله ختوم. أنا بنت بتسافر. أنا 2024، 2024 سافرت بلجيكا، هولندا، بلجيكا، هولندا، إسبانيا، برشلونة، جزر كناري. فوتوا على ستوريات واحضروا جزر كناري. سافرت تركيا، اسطنبول. هيدي السنة 24 سافرت السعودية، سافرت مصر بشهر 7، مصر أول مرة. رجعت سافرت على مصر لعند وجدان بهذا الشهر يعني هلأ من جديد. وسافرت وين كمان؟ صاروا 8. وقطر. Oh my God، لا، وقطر. أنا سافرت 9 دول بسنة واحدة. وش أفضل سفرة إلك؟ أفضل سفرة، حبيت مصر بالصيف، وحبيت إسبانيا، وحبيت جدة. 3، 3. وإذا لحقت بروح بنخطف على دبي. فلا تقولوا لي أنتي سافرتي وأنتي رجعتي. حبيبتي أنا باسبوري كله ختوم. ما لحقت أشوف قطر، رحت ورجعت فورا بنفس اليوم. اسطنبول ما حبيتها. ايه لازم انام كويس اكيد. هلا بنام شوي تانية، بعد ساعتين بطل اكل. إيه والرياض لا، حبيت جدة، حلوة الرياض بس حبيت جدة. فلا تقولي لي انتي وين رحتي وين اجيتي وليش رحتي على مصر وليش سافرتي وليش كذا. تهبلين. باقي العلا. اوه بدي اروح اعمل shooting هونيك، بدي اروح اعمل shooting. سمعت انها كتير حلوة. هذا طفى، هذا هجنني، هذا طفى. تعال البحرين ان شاء الله. يا جماعة انا مروقة وبدي انتو تروقوا وتفهموا الشغلة. اقسم بالله ترى انا بحبكن وانتو انجازي، بحبكن وانتو انجازي، ما بيهمني واللي صار بالفيلا واي شي صار بالفيلا. اقسم بالله كنت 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 زعلانة، بس انا هلأ رب العالمين عوضني فيكن، واللي انتو على العوض. يعني بيجي بدي ازعل، بيجي بتطلع هون بيقولوا لي هدول، يعني ما شاء الله ما شاء الله عليكم. يعني انا بفوت اي فيديو بفوت عليه بشوف كومنتاتكم بصير رح انتف حالي، رح اطلع من الموبايل. يعني خلاص انا وصلني حقي. انا بالنسبة لإلي انا كل شي يعني زعل زعلته بالفيلا، انا رب العالمين عوضني فيكم. ما بدي شي. لا لا بدي الله، والله أقسم بالله إني بتمنى لهم الخير من كل قلبي والتوفيق. وأي إنسان فيهم موهوب، إن كان بمجال التمثيل، إن كان بمجال الغناء، إن كان بمجال الأزياء، إن كان fashion، إن كان موديل، أي شيء، أي شيء بشو هن شاطرين، يا رب يا رب. وأنا بكرة عندي عملية، استجيب دعائي. التوفيق لهم والنجاح وكل الحب والاحترام. وبالنسبة للمواقف اللي صارت بالفيلا، أنا وصلني حقي، وصلني حقي فيكم. يعني انتو هو الحق اللي وصلني. لما بشوف كومنتاتكم، لما بشوف حبكم، تصاميمكم، لما بشوف لهفتكم علي، المسجات، الهدايا، يعني هذا هو حقي وصل. فخلصنا من موضوع الفيلا. وحتى بكرة هلأ رح تجي أميمة ورح تجي ميريانا كمان، رح نحكي شوي. بس أنا رح أقلكم بكرة ما رح يكون في مشاكل، لأنه أنا بكون وقتها بهداك الوقت مستوعبتها لأميمة وموقفة معاها ومتعاطفة معاها كتير، لأنه يعني لأني بهداك الوقت كنت شايفة صفا ونيكولا غلط، فزعلت كتير على أميمة وتعاطفت معها بهداك اليوم. يعني بكرة، أنا بكرة ما رح تشوفوني معصبة على أميمة، رح نكون، رح نقعد مع بعض ورح نحكي وهيك. ماني عم بدعم، إيه ولي ماني عم بدعم يا ربي، ماني عم بدعم، بس إحساسي بالفيلا غير إحساسي. لو أنا عم بحكي عن إحساسي بشهر أوغست، يا ربي يا ربي، إحساسي بشهر أوغست هو غير إحساسي بشهر ديسمبر. خلاص. أنا والمخلوقة هلأ متخانقين، ما بنحكي مع بعض، ما بنحكي مع بعض. المخلوقة سبت على أهلي، ما بنحكي مع بعض، ما بدي أحكي معها. بس لما بالحلقة بكرة، ركزوا بين هذا ال live وبين الحلقة بكرة، حلقة بكرة أنا وياها بنتصافى وبنرجع أصحاب، okay؟ أنا وياها بكرة بالحلقة غير هلأ، هلأ منتفين شعر بعض، بالحلقة بنتصالح خلاص. ليش عم تعذبي حالك؟ والله العظيم رح يجيبوا لي الجلطة، رح انجلط قبل ما احقق حلمي واكبر رماني. تهبلي، شكرا. ليش حكت هيك؟ خلاص يعني هلا انت جاي تسأليني وتفتحي لي مواضيع. سكري حلقك، سكري حلقك وسكري سحاب تمك ولا قطشي لسانك. هاتي مدي لسانك لشوف، مدي، تعي لهون، تعي لهون. في فرق بين الصحبة والمعرفة العادية والصداقة حقيقة والصداقة. اي ايوه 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 يا جوجو، ايوه ايوه كده، ايوه كده، انسان يفهم بهالزمانات. ايوه كده، بس انسان مرة واحدة يفهم. ارحبي. ليش تنتفي بشعرك؟ بكرة راح اقصهم على الصفر. يمكن منورة نورك. والله ما شفت الحلقة، لا رايحة اشوفها، بس ما عم تخلوني نشوفها من سيرة لسيرة. كل الحب والاحترام، اعطوني بوسة. تصبحوا على خير يا حلوين. لا تخونوني، لا تخونوني، ما اروح اشوفكم هون وهون تبدلوني بعدين. والله ترى وينكم؟ بفيق من البنج وبجيكم. ها بمسك سيليكونات بزتهم على الجنب وبركض لعندكم. ما بدي، ما بدي اشوف خيانات بكره. بجنها بهستر، بدي اخلاص. كتبتي اسمائهم، سجلي لي اسمائهم كلهم، عشان بدي، شو اسمه، عشان بدي اعمل تفقد بس ارجع بعد يومين. انا يومين وبرجع، يومين برجع. فدومي حبي انا ننتظرك. ايوه ما اروح اشوفكم هون وهون. ترى انا بكون ماني فاتحه live، بس قاعده على الموبايل. ها بكون قعدت لكم على الموبايل. بتورجينا نتيجه. ان شاء الله. ماشي يا حلوين، ننتظرك. وأنا كمان أخاف ما نعرفك. ليش ما بدك تعرفين شو انا بدي احط شو اسمه هون. ماشي يا حلوين، لا تكبرون كثير. لا اخذت اصغر مقاس، اصغر شي، اصغر شي. يلا يا حلوين، bye bye يا كتاكيت. I love you all. بعشقكم كتير، انتو احلى شي صار معي بالحياة. كيفك ميا؟ مش وقته. مش وقته؟ مش وقته يا محمد، مش وقته. ليش، شو بك، شو صاير معك؟ والله يعني بصراحة مرضانة شوي، عم يمغصني خاصرتي شوي، عم تمغصني، وسني ملتهب، ومنخاري شوي مطعوج بدي صلحه بعد إذنك. بدك تروحي روحي خلص ولا يهمك. بدي اروح على الدكتور والله. خلص يلا ماشي. يلا تصبحي على خير يا ملاك. ماهر، ماهر اسمي ماهر. ماهر؟ ايه فكرتك ملاك. ماشي يا الملاك ماهر، تصبح على خير. صباح الخير. صح. بظبط منخاري وبرجع لك. يلا تفضل، انزل من على الدرج، من هنيك الدرج، من هنيك. ارحب. حباب الطيوب، بس مش وقته، مش وقته، بدي سكر، مش وقته. كلبتي معي جولة حبيبتي، بدي سكر، عندي عملية. شو رايك اخده معي على العملية والعب معه football كمان قبل ما افوت بالممر؟ شو انت جدبة ولا عم تجدبي علي؟ ان شاء الله ركزي عقلك وفتحي مخك احسن ما بكره احط لك سيليكون بنص راسك انت كمان. شلون يعني؟ لعبي معه جولة لك من ساعة بدي ضب شنطايتي، عندي عملية بكره. اخده معي يلعب football بالممر انا وياه كمان، العبي معه جولة. ليش صرخي؟ ما دخلك، استفزتني. رح تفتقدوا الهواش. دور الضحية، طلعي، لا تلعبي دور الضحية، تخطيني. تخطيني وحش تلعبي دور الضحية، تخطيني. شو عنايتك بأظافرك؟ بنرتاح شوي. أنا اللي راح أرتاح، أنا راح أرتاح. تحطي لي فيلو أنا مبنجة، وأنا مبنجة ونايمة ومركبتي لي فيل براسي، لكن بلشت آثار البنج. وين بتسوي خشمك؟ بسوي خشمة عند الصيدلي. عملية شو؟ عملية فقع، عملية راحة البال هي اسمها. طلعي من غرفة الإفادة يجي خشمك حلو إن شاء الله. ماشي يا حلوين، الكل تكبيس لا شو تكبيس، يا عم تصير مليون تكبيس، بس أنا لازم أسكر. يلا مع السلامة، رح أشتاق لكم، رح أشتاق لكم، رح أتضبضب. عملية الفراغ. دكتور بعد إذنك ملاء الفراغ. الله لا يسامحك، عملية ملء الفراغ، اختر الإجابة الصحيحة. فانتوم رحميني، روحي روحي يا فانتوم، روحي روحي في أمان الله، سيري في أمان الله. ضع دائرة حول الإجابة الصحيحة. أخ يا ربي، ضع الدائرة. عمليتك بيجي عندك أي مستشفى؟ Never ever ever، لا حدا يجي لعندي على المستشفى، اوعى. حتى لو عرفتوا وين المستشفى please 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 لا حدا يجي لي على المشفى عشان شيء خاص، يعني رح تفركشوني فيكم بعدين. بدكم تجيبوا لي هدايا، بدكم تطمنوا علي، تعالوا لي على الاوتيل، بس لا تقربوا صوبي على المشفى، بوس ايدكم. بدي العب football بالممر. يلا يا حلوين، see you, see you tomorrow. يلا bye. ما عم يسكر، ما بده يعني. كل اللي حيشوف فيك انت وش اسمه، ولابسه les lunettes تاع هاري بوتر، تاع بقور. جيلان هنا قد قد تكومونتي لهم جيلان. قول قول تقول لهم زعبوله الكبوله، خلي يا ولدي نحب نقمح.